بسم الله الرحمن الرحيم وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة فهب لي من لدنك وليا يرثني الله يزيدك جمالا الله يزيدك جمالا ما شاء الله ما شاء الله أحسن صوتك بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق ما شاء الله ما شاء الله والذي أخرج المرعى فجعله ما شاء الله ما شاء الله
وأعجب لهجتك. چرا روان شو چرا روان شو بازار تقریبا کلا دی بازار تقریبا کلا دی بازار وبياك. إنه يعلم الجهر وما يسرك ما شاء الله ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى يصلى النار الكبرى. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله حياك الله. ثم لا فيها ولا قد أفلح من ذكر اسم ربه فصلى. صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك
بسم الله وقف ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله.